Azul azul يا سيما نوان مرحبا سونا تيكلت النظام السنغايا دغار العروسات تجرد أنا كتوين بوعوان العروسات المقروط. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول للمتتبعين الجدد اللي انضموا لقناتي نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا قناتي. ان شاء الله يا ربي برك المحتوى يعجبكم، ان شاء الله تستفادوا منه. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم وصفه تاع المقروط، اقسم بالله قد ما نشكر فيها قليل، خاطرش سريعة ولذيذه وبنينه، كاين فيها كل المواصفات. تبعوا الوصفة حتى الاخر، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. في la recette تاع المقروط نحوج اولا spécial مقروط، تفهم دينا يراد دينا spécial مقروط. ادد ممسكس 3 الكيلات هذا شارط، وبعد الكيلة نيتي صارفة تخمم ما النفس ذورا نني عزولان ابرات كمية شي طوح الفارينة ابرات كمية سورا نهار اخاطر وكني هذا وني مي باش تضمن بلي كون مي دايا كان c'est pour ça نتكمي الفارينة كذورا نهار سيسينا عاد ندم السمن، ومن بعد عاد نزكري شي طوح يتشرى ال bol ني وين يقيمن استن كمي ذا الزيت voilà. لان وكاد يخدم نو ذي ذاعني كاين حمية غاد خمار السمن اما كتويم لا ريستني يقيمن كمية خت الزيت ودما الملح سرغوك الملح اسمي سي ننيا ابرا mélanger كلش وتجا غادي يسو. لان وكاد يتجاجن la nuit كامل صافي سدقيض اما الصباح اشون كذا كي خمار سي الصباح الا ما تمديت. حبيباتي هنايا بالنسبة للمقادير نسحقوا 3 كيلات السميد الخاص واسمو بالمقروط السميد الخشن، ومن بعد الكيلة 4 نحكمو منها النص نعمروه بالسميد الخشن، ومن بعد النص المتبقي نخلطو ما بين الفارينة والسميد الرقيق هكذا باش تضمنوا المقروط تاعكم ما يتفتتش في المقله. بالنسبة للدهان انايا هنايا استخدمت السمن، ومن بعد ما عمرتش ال bol، بعد الشي الباقي من هذاك ال bol كملته بالزيت حتى تعمر هذاك ال bol، ومن بعد نبداو نخلطو كامل المكونات. وزدت الملح، ما تنساوش الملح sinon ما يخرجش لكم المقروط تاعكم مسوس. خلطوا كامل، دخلوا مليح هذاك الدهان ولا السمن في السميد. وبعد الا حبيتو ديروا هذه العملية في الليل تطيبوه الصباح، ولا تديروها الصباح وطيبوه في العشية كما تحبوا. انايا هنايا خدمته الصباح ومن بعد طيبته العشية. حكوا مليح هذاك السمن مع السميد باش هكذا كامل هذاك الدهان يدخل في السميد ويجيكم المقروط الله الله. هاد الكمية هكا كي غاسك كلي سميتو تقرا السمن ني ميح داخل بورن ومن بعد مي ويا c'est bon داين يا ديال كليا. وبعد دينا غاثغوما وتجا غادي يستافو ني غادي نكيني داكي خدمة في الصباح المي تمديت ويفغد اشكيت وكاع دي بضنا داكي غاونديني غا يتوثا شي طوح نجيم يتوثا شي طوح commentaire يساين المران عاونتكم لا ايوا كنا تافونسي عاونت تاويتي مع جديد صحيتو. حبيباتي اللي وصلتوا لهنايا ما تبخلونيش بال j'aime، ما تبخلونيش بال commentaire، خاطرش les commentaires تاعكم و les j'aime تاعكم هما اللي يطلعوا la vidéo ويشوفوها بزاف ناس. نقول لكم فضلا وليس امرا، اعاونكم ولا. داكا ما كتوايي مثلا غماغ وكن هجا غادي يستعفو، خاطر كل ما يستعفو كل ما يتفقد اشكيل. صافي كاين اذا كاين عاونت هجا كان سي صباح حالة متمديت parce que حالة غورس mais quand même والله هادي فا اشكيل. حبيباتي هنايا راني نغطي فيه باش هكذا نخليه de côté وانا نكمل شغل واحد اخر، ونخليه قد ما ارتاح قد ما يخرج لكم مقروط، قد ما يخرج مقروط شباب ويتفتت ويجي ما شاء الله. كملوا la vidéo حتى الاخير ان شاء الله يا ربي المقروط تاع اليوم تدو منه فايده، خاطر كاين اسرار واحد اخرين ان شاء الله تكتشفوها مع كولا. ذاكي ثورا هانا ميكس تافانا غستوفا غاز ديال المقروط نوغا غرس هذاك ماسي ثويا ما مكي سويا كليا اشكيت صافي ذاكي هذاك ماسي غاس فتت كليا وبوغا la méthode ثاجضيط المقروط خاطر اطاسو مي تروحو دي la farce اطاسو مي تتفاغ la farce بوغا la méthode اكيا المقروط نون اليشار الكاوكاو يمكن خص خدمة كاوكاو انا كل يوم شو يبغى تيستخدم طفى ال bol تشوراخ الكاوكاو الزغيخ وخيض غاس كليا يفغد يتشورك الكاوكاو يفغد فنين ماشي ذكرى جربت la méthode اكيا اتويم شحال يكون يعجب وين يبغى نسلوز سلوز وين يبغى نسل جوز mais وانتيني غيفغد ما شاء الله وستيني غيسعى la farce داخل كيا mais وانتيني top top جربت طريقة بلي كيكون يعجب. هنايا جبت لكم طريقة جديدة ولا عفسة جديدة ولا فكرة جديدة، بالك كاين اللي يغلبها هذاك اسمه الحشو كي تديرو يخرج ولا بهذه الطريقة تضمني بلي المقروط تاعك معمر بالكاوكاو ولا باللوز ولا بالجوز، كل واحد كيف واش يحشي المقروط تاعو. ومن بعد هنايا ندخلت له كامل هذاك الكاوكاو، ومن بعد نحكم bol فيه الماء وما الزهر وندير له هنايا نزيد له ابيض تاع البيض باش هكذا المقروط تاعي يشد مليح وما يتفتتش، ما تجيش فيه ريحه البيض، غير ما تخافوش اقسم بالله يجي المقروط تاعكم ما شاء الله. نكمل نخلط هذاك الابيض مع الماء، ومن بعد نديرو في هذاك الخليط اللي خلطته كامل باش ومن بعد نخليه يتشرب، ومن بعد نوليه باش تشوفوا كيفاش نديرو المقروط تاعنا. ذاكي ثورة ذي ال bol نطفى امان اسنانو يا من الزهر اكذو ملي تمللت après نكوماسي نسمير سميتي سقارن ايورنينا يق la quantité c'est pour ça ندني على كيلا سويس كثايم سيسات كميم jusqu'à la fin الكيلا ياكي كلي غتسمير ماك ورنا خاصو تاكل تاعها اشو كاين صفاخ ثيغار خاطر ملي تمللت ويخيط راه مليح فغي غادي يقيم كان كيونو مكان مش ديفاغ ديال المقروط ني يمليني c'est pour ça سعدا دي الصفاي ذاكي ثورا نتارا شي طاح كان بوامان انسيت نسكشمال كل ذك ورانني ايوا كني اسمي سقان تيرمو زورو ورانني هي قد تفهم يشوف شويه ايوا كنا ونيت هي الخدمه c'est pour ça تسي خاصنا l'avance voilà تساعدي موك فلاس تسيخ سموك كاكي الكيله ياق الكيله نت السمير مال كلها خاصو تاكل تاعها او ندفع المقروط نزريغ اشكيف. حبيباتي هذيك الكيله لازم تفرغوها كامل، ما تخافوش تقولوا يجي مشمخ ولا يجي معجن ولا يجي مرمل ما شاء الله، غير ما تخافوش عن تجربه. هذه الوصفه راني معتمده عليها بزاف، راني نخدم غير بها، غير ما تخموش اقسم بالله يجي المقروط تاعها ما شاء الله. تبعوا برك الخطوات، ما تراتيوش ولا خطوه، خاطر كل خطوه نقول لكم مهمه، c'est pour ça نقول لكم تبعوا حتى الاخير. ومن بعد تخليوه يريح هكذا ما بيد كان جار توجدوا بواش تخدموا ولا المقله اللي تطيبوا فيها، ومن بعد توليو تجبدوا منه غير بشويه وتبداو تخدموا المقروط تاعكم. ذاكي ثورا تجم كان ذي لاغسل طونغ قاعد هكي كان دوزانا كل يلص rapide. ومن بعد سيسينا غاد هكي من ال bol ويضنينا ترى ذاك السمن الزهر هكذا وامان. ومن بعد داخل récipient تقسم شويه شويه سكورنا مزوالو هكا كي غاونتي سهي الخدمه ودهكي موك les moules سويسا تخدمم ايوا كني ياق كلشي دي يتماثون ايوا كني تخدمم rapide voilà. هنايا حبيباتي توجدوا les moules اللي تخدموا بهم المقروط واللي تخدم برك بالموس normal، خاطر كاين اللي يديروا حربوش وبعد يقطعوا برك بالموس بدون رشام. انا نحب نخدم هذوك les moules. وبعد تحكموا bol فيه الماء وما زهر، هذا ما كان ما تزيدوا له والو. وبعد تجبدوا طبسي ولا حاجه هكذا عميقه وتديروا وتحكموا غير بشويه باش هكذا ما تغلبكمش، وتديروا الماء غير بشويه حتى تتلم كي الكره. كي تتلم لكم كي الكره وتحسوا بليك مشمخ شوية برك، ماشي بزاف، ماشي جاري. هنايا تحبسوا وتحطوه de côté وتشمخوه واحدة اخرى، هكذا تخليوه يتشرب شوية ومن بعد تبداو تخدموا المقروط تاعكم. ذاكي ثورا غادي تمم شطح بور نار داخل la récipient نار داخل يقدوح. ومن بعد سيسينا تسيخاس شطح شطح بومان وتخلطم وتارك ثلاث سيخ في ضو ذاك كان وتجمع شوي la boule ما كتوايم وترم de côté ودهقيم ثايضنين، خاطر كل ما يثس كل ما يتسهي خدمة. هاد تهجيم سنة سنة تيثا ثيثا أكني غامي تكفم مي قريبه تكفو ما دار ما تسوجدم إوا كني غاتكفو ما rapide إثانا ثيمزوراني غاد سوات حتى دفم السوات و ذي سهيت إورولي و سهيت وفورمي المقروط. حبيباتي كي تشمخوه هنايا في الداخل الطبسي هكذاك، قد ما يرتاح يتشرب تجيكم الخدمة سهلة. c'est pour ça راني وجدت في 3 4 على ضربة باش هكذا الأولين نلقاهم تشربوا ونخدم بالدور كيفاش يقولوا بالدور، نخدم وحدة مور وحدة هكذا نسلك شغلي au même temps ننظم روحي au même temps. شفت كيما كنت تشوفوا الاولى لقيتها تشربت وبدا نخدم فيها. تبعوا الخطوات ان شاء الله يا ربي، تدو مني فايده ولا تدو مني حوايج جدد. ذاكي ثورا سمحتي لي كان يروح عندك نيد فورمي غابودانيا سمحتي لي خاطر زايغان كيديا روح les étapes نيا. après سيسينا تسرسم les moules ني سفلى فورمي ما la forme وني هوان، خاطر طاس les formes قلان. وبعد سكوبات تتكسم ياريا فنيا ودبي مكثي مقروضين نيا عام طراسيت اما كتوايم تفات داذي تركلي وتفات داشكيت. حبيباتي بعد ما تتشرب la pâte مليح، تديروها على شكل حربوش رقيق كيما المقروط اللي مولفين تديروه، وبعد تحطوا ال moule ولا الرشام اللي تحبوه تطبعوه، وبعد كي تطبعوه ب coupe-pâte تنحوه الأطراف راكم تشوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي استفدتوا. سمحوا لي برك على راح لي المقطع تاع وين نشكل المقروط تاعي، والله غير سمحوا لي. mais تكفي غير كل يوم كيني نغسل كي المقروط ني على اختك داخل les plats، ومن بعد سينا سبوا غاف ثيكلت هكا كاع يسهي ويا غير خدمة غاد سبويا. اكني المقروط ني غادي يسو غادي يستعفو ونفتي راه غادي المخليه. اثن كينا مشي تسبويا، صافي normal مي دبا سفلى تتي انا زعما ما تشرب la friteuse نوان الزيت ابا دبوكليا. داكي قاعد العسيلة العسيلة يقاتي تسمط خاطر المقروط ني ما تكسم ذي يرغى. ومن بعد ترى العسيلة مي تكسر في كان بوان، مي قريب دكست دبو ديك في كذاكيا، ومن بعد ذراغ ثياضنين قم كنست. حبيباتي انايا نشكل كامل المقروط نشكلو كامل، ومن بعد كي نكملو، نبدا نطيب فيه غير بشوية بالعقل، ومن بعد نبدا كي نحي اللي طاب نعسلو، ومن بعد هكذاك كي قريب يطيب واحد اخر نحي هذيك نحي هذا، ومن بعد نحط في بلاصتو اللي يطيب من بعد. هكذا بالدور. شوفوا كيفاش خرج المقروط، خرج ما شاء الله، خرج مرمل، خرج قد ما نحكي لكم قليل. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة، راني نوجد فيه لمناسبة عظيمة في دارنا. ان شاء الله يا ربي تتبعوا الفيديوهات اللي جايين، خاطر كاين مفاجآت، تشوفوهم مع كولا. هذا هو المقروطي لنهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تنسونيش برك بال j'aime، ما تنسونيش بال partage. خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. الثاني هي المقروط الناغي والساقم كتيفا فاد اشكي فاد يتفتث فاد بنين. يقول يداون ديني غير تثاس j'aime، تثاس les partages، تثاس les commentaires. جاكم ديال هنا ديال الامان، ارتيكل ان شاء الله.